الديربي تاع اليوم صعيب بزاف، وين لعبنا contre CRB اللي راهم كيما نقول لك l'objectif تاعهم ماشي la coupe، sauver ال maintien تاعهم. الحمد لله حنا كنا très motivés، نشكر les joueurs و les supporters اللي جاو، وان شاء الله مازال retour. هذا شغل الشوط الاول، ان شاء الله نتكاليفا ان شاء الله. la victoire هذه يعني عندها goût خاص، يعني vu les supporters تاعنا يعطيهم الصحة اللي يعاونونا بزاف. نجي نسكر صحاب انا بزاف بزاف صحابي، malgré العيا malgré la fatigue ديال يعني البرمجة هذه كثيفة بزاف، يعني ils étaient des hommes، ils étaient solidaires، يعني حققنا يعني النتيجة ايجابية. اليوم لعبنا الشوط الاول انا فايزين في هذا الصفر، لكن كاين شيء واحد احنا ما نفكروش فيه، ولكن هو اننا فزنا 1-0 في كاس الجزائر خارج كما يقولوها l'extérieur. نظن باللي نصر حسين داي جاتهم فرصة عرفوا يستغلوها طيلة المقابلة. الشوط الثاني حاولنا نوليو في المقابلة ولو خاصة من الناحية المعنوية. نظن باللي المنظومة الدفاعية بتاع الفريق الخصم صعبت علينا المهمة وما سبناش الحلول beaucoup plus les côtés. Une défaite ça fait mal, surtout en quart de finale et tout. Mais je pense qu'un nul aurait été plus équitable pour les deux équipes. Voilà. Les Nahdi, ils ont beaucoup joué avec de l'expérience. Moi, j'ai constaté que chez nous, on a manqué de concentration, surtout sur les balles arrêtées.